شيخ بزبوز يابا. هي ما رايد من الدنيا كل شي، بس بطل بيجي ويا ترشي. ما رايد من الدنيا كل شي، بس بطل بيجي ويا طرشي. والطرشي خاش مزة، بنتك لا تروح الززة. والطرشي خوش مزة، بنتك لا تروح الجزة. ما رايد من الدنيا كل شي، بس بطل بيجي ويا ترشي. آخ يا الحلوين والله عذبتونا، آخ يا الحلوين والله دمرتونا، آخ يا الحلوين والله عذبتونا، آخ يا الحلوين والله دمرتونا. اخ الحلوين والله دمرتونا، اخ الحلوين والله عذبتونا، اخ الحلوين والله دمرتونا، اخ الحلوين والله عذبتونا. ويلا عافية انطونا، ويلا عافية انطونا، وشوي خلونا، والله شوية خلونا، بس راسي والله شوية خلونا، خرب ابوكم خلونا، راح اجيكم بالكورونا وقع فوق البيتونا. آخ يلا عافية خلونا، يلا شوية انطونا، يلا عافية خلونا، يلا شوية انطونا. اوه والله جد. يعني تحية من شيخ حبشبوس إلى سجاد بن العمارة، ولا تشوفه حبيب قلبي كناري بن العمارة، ويعني جبور، يعني مستر تفاح البصراوي، يعني تحية للمدينة. يابا شد خال بعد روح شد، بعد روحي. تحية الحبيب عبد الله ومعارج حموص البرتقالي وحيدور بن الأمين ونصر وعيابه شد ويلي يابس سلولي شد خال شد. هلا وتحياتنا الاعزائي وحبايب قلبي اللي بالكوكو في بيت ومان وفي بيت جميع الاصدقاء، ويعني مرتاحين ولو ماكو راحه، بس يلا استمروا. ماكو قطعه منا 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 شد عدى اهدى بعد روحي يا حبوبه يا دهر فركه. حدا حدا كسرية يما حدا ها ها شت.